بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. نحن إن شاء الله في المكتب بتاع المدير الفني هيكون عندنا ثاني شغل أسبوعي teaching activities أسبوعية هيطلع عليها تايم تيبل ثابت، لكن احنا ما كنا دايرين برضه شهرية. شهر 9 ده يفوت مننا من غير حاجة. ممكن استلمنا يعني لنا اسبوعين. المكتب ده كان في حاجات كثيره، ده في اولويات دايره تتعالج، يعني اديناها الاولويه، لكن احنا برضه المفروض الحاجات تمشي هاند باي هاند ان شاء الله. وفروم ناو اونورز هيكون في تيشنج اكتيفيتي ثابته غالبا من 3 الصباح الساعه 9 للساعه 12، 3 ساعات يكون فيها ايزر 1 اكتيفيتي و 2 اكتيفيتيز مفصلة بالناس بأسماء الناس. هيكون كل سيشن مسؤول منه consultant according to the quality of session أو type of session، technical ولا medical. الحضور هيكون للناس برا النبطشية، والكلام ده بنطلع فيه بالورق، وبعد ذاك تدخل إنه مع الجنب الفطرية. Today, inshallah, we're going to start. We'd like to talk about early warning scope. To be honest, طبعا أنا لما جيت هنا I noticed إنه في a lot of observation in the practice. The system of service clinically wise is not well structured and it's not clear to, at least for me, it's not clear. والحياة is not structured. والأمور دي أدت إلى مشاكل كثيرة جدا. وفي system failure في كمية in different aspects of the medical services in this hospital. From the beginning, من الترايات sorting out بتاع الناس والمانجمنتال team in the cold area, والمانجمنتال team in the cold area, والمانجمنتال team in the wards, will transfer outside the hospital and into the inside to other parts. والquality of service من ناحية staff, knowledge, training وكده. يعني for example يعني when I asked إنه في ناس عاملين الادفانس لايف سبورت، الناس اللي شغالين في الحوادث دي كتير كان سيسترز ولا دكتورز، did they submit a certificate that certifies they did advanced life support before appointment؟ لقينا انه ما في اي زول عامل advanced life support، وناس شغالين في كاجوالتي في هوت اريا، روم اي روم بي روم سي، وفي سي سي ار وفي الوورد، كان نيرسز ولا دكاتره، ما في زول عامل advanced life support. والناس اللي حضرت المورتاليتي ميتنج بتاعتنا بتكون شافت what's the impact of such يعني fatal mistake. شفتوا الناس اللي اتقدمت في المورتاليتي كيسز، ما في داعي في ديتيل again. فالحاجات دي الناس بيفتكروا انها simple، it's not simple. والteaching nowadays anyway in the world is the backbone of service. وأي hospital outside this country في العالم المحترم إذا ما كان عندها teaching activities الاوثرايزيشن بيطلع منها، كان في التريننج ولا ايفن في السيرفيس. لازم يكون عندك teaching للناس بتاعين كوري teaching، واي حاجه بتتعامل لازم يتعامل لها induction. يعني مثلا ليه احنا دارين ندخل في المستقبل القريب النظام ده، نظام الانذار المبكر early warning score. لازم قبل ما تدخله تعمل induction فيه، يعني توري الناس السيستم ده شو وليه وكده وتسمع منه، وبعد ذاك تدربون عليه وحتى الناس يبدوا، وبعدين to audit your practice and re-audit لحد ما تصل للكيف. ده practice anyway. any one of the attendants can tell me about the early warning score. بعدين نشوف نعمل brainstorming نشوف الناس how much aware about early warning score. دايرين الناس تكون honest. ما انتوا الناس اجيبوا ديل بالنسبه لي the best of the staff. عشان كده I'm not blaming you في الورقه، I'm not attacking it. ده random sample. It's more or less.
الزول ما سمع بايرلي وورنينج سكور كله ترفع يدك. ما في حاجه يا جماعه، ما في شيء. الناس اطلاقا ما في زول سمع بايرلي وورنينج سكور. طيب الناس اللي سمعت السؤال بعد تاريخه ما هو الايرلي وورنينج سكور؟ ده الخارج نفسه. فزول ما سمع دايرين السمعوا به يوروا ما سمعوا. الناس اللي سمعت بالايرلي وورنينج سكور ما هو الايرلي وورنينج سكور؟ which patients are most critical and who are not critical patients. صحيح. كلام فريد. يعني هو سيستم عشان انت to predict early prediction of deterioration, patient deterioration. عشان to anticipate a complication, عشان to work against complication. لأنه as you know, the certain complication if developed becomes very reversible. وفي some complication if developed it was difficult to treat and it costs you lots of time and resources, human and financial. وفي complication it developed معناه it will cost the patient his life زي ما تقدم في المورتاليتي ميتنجز اللي فاتت. سوري شوك الساعة 2 صباحا سيبتيك شوك لحد ما تشاف في المورنينج راوند الساعة 9 كم ساعة؟ 7 ساعات يكون مركبين له 24 جيج كاملة صفراء وفيها 500 ميل راني والبلد بريشر بتاعه systolic 70. By the end of that day, this patient passed away and he was fit. He is talking to the doctor at the morning round. By the 4 o'clock, he is dead. He is out of our world now. Because of of bad practice. Because إنه ما في close monitoring to this patient. ولا في resuscitation انعملت. لأنه ما في system. I'm not blaming staff. إذا كان في system operating on بيلزم كل الناس معلوم يعملوا وكان في actions will be done زي ما حنوري. والزول ده كان maximally الساعة 3 صباحا كان should be sorted out ولا مشى العيش. إذا ده الكلام اللي بيحصل في أي حتة أنتوا دايرين تمشوا تشتغلوا برا. الاير وورنينج سكور ده الحاجة ده بيزك نيرسينج شيء. أول شيء بتاعت نيرسينج هي شنو؟ تقعد تفتح الفولدر الملف ده بتفتح فيه الكلارك وهم تصل محل النيرسينج ده. أول شيء بتلاقيه الاير وورنينج سكور. وإذا كان هو أول شيء بتاعت نيرسينج الناس بتاعنا ما عارفينها. كويس؟ هسه الملف بتاعنا ده في ورقه كده في النهايه مكتوب فيها شنو؟ فولو اب ولا فايتال ساينس وقاعده تتعامل 12 اورلي. 12 اورلي يعني الزول اللي شاف 2 صباحا ده كان ما في طريقه ثانيه يشاف يعني جاوا شافوه مثلا 2 صباحا او 9 صباحا في الراوند في النوتيه شافته عملت لي الميجرمنت لقيته كم؟ لقيت البلد بريشر 105 over 65. قالت نورمال يعني ما كذبت. تاني ما حتشوفوا ناس الا ناس منو؟ ناس المسا. قامت هي مرقت بهنا هو حصل له شوك. كان البلود بريشر ده نازل كيب دروبين لكن هي شافته ات ذا تايم هو كان في الريدنج. الزول ده الساعة 9 ونص البلد بريشر بتاعه بقى 70 over كم؟ over 40 وسويتي وشوك ما في زول ذاته جاب لي خبر. لحد ما يشوفوه بعد 12 ساعة حيكون شنو؟ تيتيفولو اكيوت تيوبولار نيكروزيس ممكن رينال كورتيكال وسيريبرال انفاكشن وام اي وتيشي نيكروزيس وباول اسكيميا ومالتي اورجان ديسفانكشن باي ديفينيشن. صح؟ بالتالي لما يجوا الناس يشتغلوا زي ما اشتغلوا في الراجل ده الجنة صباحا دخلوا الاي سي يو وخسروا فيه مع الغارون في النور ادرينالين والادرينالين والفلويد والريسسيتيشن. it was too late. irreversible stage of shock. The patient start to bleed from every orifice. ليه؟ يا سي and he died transfusion بعد ذاك نقول له 4 units of blood fresh frozen plasma راحت هباء منصوره مشت الغبر. خليك من الادرينالين والنور ادرينالين والفلويد مشت الغبر. كان ممكن تقعد في بنك الدم تخلص حياه زول ثاني. صح؟
الكلام ده كله ما كان فيه داعي، كله ما كان فيه داعي لو الزول شاف الزول ده ابليكيتنج سيستم من بدري، صح ولا ما صح؟ كان بيسيري بس نور بيسيري كان الزول ده ريسسيتيت وخلاص، ارخص حاجه، صح ولا ما صح؟ يبقى ده failure of system او السيستم الشغال ده is not right. المفروض ان احنا كان نعمل له اوديت، نيجي نشوف نقعد وهنعمل الفايلات اللي فاتت دي هنعمل لها اوديت، نشوف المونيتورنج ده الكونسيكونسز بتاعته كان شنو. anyway فلت us go عشان ما ناخذ من زمن الناس. introduction about the شنو about the early warning score. عليك الله صديق في شنطه في المكتب تفتح كده في بوينتر بتاع ليزر بشكل قلم، لكن المفروض واحد بيجيبه صغار فوق. طيب الان هقدمه ده اسمه modified early warning score، لانه ده اقرب انه يكون شغال اسم. عارفين الايرلي warning score when was the first time applied؟ اول مره يطبق نظام الايرلي warning score برا، يعني العالم الاول والثاني، شغال له كم سنه. عليك والله قس ده يا دكتوره قس. احنا هسه في 2010 في ناس ما سمعوا به والماء وسمعوا به ذاته ما طبقوا ولا عارف، والغالبيه ما سمعت به، انا بحلف عديد. عليك الله النظام ده شغال في اوروبا وفي امريكا له كم سنه؟ 25 years. ريزونبل، لانه هو اول ما بدا سنه 1982. في ناس ما وجدوهم ذاته هنا. الناس من الزمن ذاك شغالين، يعني كده هم بيسبقونا، عشان كده هم فايتيننا. بقى العلم عندهم نحن نستناهم لما ندوا العلم حتى نشيله ونربي له. وريته كان بالربي نقول حصل موديفيكيشن، لانهم الناس دي لما يعملوا سيستم بيعملوا اوديت وايفالويشن ويطلعوا حاجه احسن. قاموا زي موديفاي الايرلي warning سكور، بقى ده شغال اسمه موديفاي الايرلي warning سكور، شغال من سنه 91 قبل ما كنت الجامعه. انا ام نوت بليمينج يو، لانه انا قبل ما امرق للبلد تو انا كونسلتنت لي سنتين لما مشيت فيها ما سمعت ولا عارف رايك شنو؟ ام نوت بليمينج. ليه؟ لانه في فيلير في السيستم اللي قبل ده اللي هو التيتشنج في الفاكولتيز وفي الكوليجز، الكلام ده هو يتدرس ويكون في السيرفيس موجود، لكن المستشفيات دي كلها ما موجوده. هسه انتم ان شاء الله تكونوا اول ناس في السودان يطبقوا الايرلي warning سكور. طبعا حاجه مو كويسه لانه بيضحك بالراس. نحن لو جانا زول ما بنقول الكلام ده، الناس بتساوي لسه بس نوريه ورقنا انه عندنا، لكن بدينا بدينا اول ما بدينا. لانه لو قلنا لهم كان ما في دي فضيحه كبيره خلاص. انتوا كنتوا شغالين شنو؟ كنتوا شغالين شنو حيقولوا لنا؟ عشان كده يا جماعه المورتاليتي ريت بتاعتنا عاليه جدا. نحن في الشهر بنقول لنا 18 زول، وال 18 دول الناس اللي حضروا المورتاليتي ميتنجز بتاعتنا فيهم مو اكثر من النص، يكون 10 ولا 11 ما المفروض يموتوا. بريفنتبل ديس، والله العظيم بريفنتبل ديس، صح ولا ما صح يا عيال؟ فده اسمه شنو؟ الوجع رجع. الوجع رجع. طيب الايرلي warning سكور ده modified early warning score is a شنو؟ a form of track. الفكره كلها يا جماعه هو باثوي. الباثوي ده عشان تتريجر الدكتور تنبه الدكتور والناس الشغالين ان في حاجه ما مظبوطه، تعال شوف الغلط شنو عشان تصلح. فهو سيستم تراك. وصل الباب. المهم anyway عشان تريجر سكورينج سيستم، التريجر ده هو بيس اون ذا روتين اوبزرفيشن اند سنسيتيفيتي. هو نفس الحاجات تقريبا نفس الحاجات اللي بنعمل فيها زيادات بسيطه، لكن هي الفايتال ساينس اللي هي فيها البلد بريشر والبلس والتمبريتشر دي يسموها الفايتال ساينس. دي الناس ما قاعدين نعملها طوالي، لكن في المفروض يكون معاها الاكسجين سيركيوليشن وتوضح انه مش تايب اوف اير وكويدا. المفروض يكون معاها الليفل اوف كونشسنس واليورين اوتبوت. الحاجات دي ما عبثا، لانه الزول اذا جاب كونشس وحصل له ديتيريوريشن للليفل اوف كونشسنس ب 2، اذا كان جاب بجي سي اس كمان 15 بعد ساعتين بقى 13، الزول ده باي ديفينيشن المفروض يخش الاي سي يو، لانه هي كان نوت بروتكت هيز.
في something wrong. عرفتها؟ إذا الزول كان في ساعتين يجي بروديوس any urine معناته الزول خارج من الكيوترين الفيل سببه شنو غالبا حيكون سببه شنو؟ شوك. عرفتها؟ طيب فهي the same observation بتاعت البيشنت physiologies will be reflected in the form of score. انت بتحط في ورقه على يشوف بتحط الريدنج بتاعك. الريدنج دي البلاد بريشر مثلا 70 عليه 50 بترسمها. الورقه دي ملونه عشان تسهل لك الشغل بنجي نشرحها بعدين. بتشوف الحكايه دي في لون، اللون ده عنده سكور 1 2 3 4. بتقوم تكتب البلاد بريشر سكور تقول والله البلاد بريشر ده 70 over 40 ده 3 تديله هناك 3 وتمسك التمبريتشر ونفس الحكايه في النهايه تجمع التوتال سكور. التوتال سكور ما المفروض يكون اكثر من 7 و 37. ده بوريك انه فعلا في مشكله صح ولا ما صح؟ هنيجي نفصل في الكلام ده. طيب all the patients have their vital signs measured as these are converted into score. ده الكلام ده. The higher the score the more abnormal vital signs. طبعا اذا كان البلد بريشر براوه الثاني 3 والبلس الثاني 2 وبتاع كلهم السكور علا معناتها باي ديفينيشن الحاله از ويرس صح ولا ما صح؟ طيب if the score reach above a certain threshold the doctor must be called to assess the patient. البتاع الناس دي السيستر قاعده تقيس في النهايه لقت السكور ده زاد من كده هنقولها هسه بعد شويه طوالي تنادي الدكتور ونحن دكاترتنا هنا الحمد لله قاعدين كان فوق ولا تحت. تنادي الدكتور يا دكتور الزول ده فيه حاجه ما مظبوطه تعال شوفوا شنو. لكن طبعا لو حازقه تكون اجتهدت وعرفت انه واتس جوينج اون ده بيجي بالبراكتس. بعد شويه هي بتشوف الدكتور ده جو شاف ولقى شنو وخدت اناليسيس يا ربي دي شنو ولا شنو تعلمت الكلام ده بعد 6 شهور هي في حاجات كثيره ثانيه ما حتلاقي لها دكتور حتتعامل براء. نحن بدنا نوصل للناس الكلام ده بالذات طبعا الناس الستاف بتاعنا هنا كله يونيفرستي جرادويتس فايتس نوت ديفيكالت انه يسووا الكلام ده. فهي دورها المسؤوليات القانونيه انها تنادي الدكتور لما السكور بتاعها ده الصم بتاعه مجموعه يسجلها تنادي الدكتور. طيب السيستم طبعا of course it allows regular monitoring and recording of blood pressure pulse temperature اللي هي vital signs. ال ABP ده يو ده سيستم للليفل اوف كونشسنس اسهل بكثير من شنو؟ من الجلاسكو سكيل. عرفتها؟ فهو ده عشان هنا عشان ابسط زول حتى لو الناس بتاعنا ده الناس العشره اللي معانا دي لو انت قلت لنا مش عامل له الاوبزرفيشن، الاوبزرفيشن دي هناك بيعملها الهيلث كير اسيستنت اللي هو ما دكتور ولا قرا تبريد ولا شيء، بيجيبون بيدربون يربطوا جهاز الضغط الالكتروني ده زي جابوا امبارح الراجل ده شفتوه في الاستاند ده بيطربطوا هو بعد ما نقرا بس يسجل الارقام. عرفت كيف؟ فهو ده ما عارف لك جلاسكو سكيل بتقوم تعمل له حاجه الزول ده بيتناغم مثلا ولا ما بيتناغم؟ ريسبوند تو شاوت ريسبوند تو بير مثلا يعني ف يقوم يكتبها. اما انتوا طبعا سيسترات انا ما بعمل لهم جي سي اس اعملوا لنا جي سي اس زي ما ولا ما دايرين. المهم الحاجه الغرض يا جماعه مش عذاب الناس، الغرض الحاجه السهله والايرلي ديتكشن انك تعرف انه في حاجه ما صح. زول ده كويس دخلوا العنبر فوق بعد شويه لما مشيت تعمل الفولو اب بتاعي يفيد انه الزول ده از انكونشس تناغمين ما بيتناغمين قديمه هنا الا تعمل البين ستيميوليشن معناتها في حاجه شنو؟ جينوين هابن. You have to call the doctor immediately. طيب. Early one score system were originally developed طبعا with two specific aims. الaims بتاعته بالاساس كان شنو؟ to facilitate time recognition of occupation with established or impending critical illness. ده كان الهدف الاساسي انه يكون timely الاوبزرفيشن ده timely للناس الكريتيكال وعنده objectives وكده وكده. والحاجه الثانيه to empower nurses and junior medical staff to secure experience help. طبعا الناس دي قاعدين معاهم الهاوس اوفيسر والسيسترات عندهم according to their training and qualification limited response لحسب السيفيريتي. فهو ده عشان يساعدهم في انه هو تاني يعرف انه الحكايه دي اكبر منه المفروض ينادي زول مور سينيور. عرفتها؟ to deal with the problem. لانه نحن هنا we deal with شنو يا جماعه؟ patient sources. طيب patient life
فديل الاهداف كانت اساسيه. طيب improves the quality of patient observation and monitoring by definition improve communication with the medical disciplinary team. انت في زول مكتس راجل مع راس الجراحه، ده انت نادي ناس الباطنيه ضربت لي يا طارق يا اخي الناس بتضرب لك كده قبل ما تقول لك اي حاجه. I have a patient his early warning score is 7. نتاني ما تناقش كثير. ده البراكتس انا ميديكال اكسترا شايل الكليب ضربت لي واحده من عنبر الجراحه، جراحه القلب ولا العظام. ما انت مغطي المستشفى كلها. العظام ما عندها جبل الباطنيه. عشان ما تقعد تقول لها عنده ما عنده طلع ما عنده يورين ما دي ما شغلتها. بتقول لك الزول ده الورد سكير بتاعه 7. خلاص يعني ما في نقاش، تجي هسه دي معناتها شنو؟ الدكتور بيكون عارف زي ما عمريكم انك انت هسه دي تجي. بعد ذاك انت عشان تفهم القصه وانت في الشارع تقدر تفورميوليت ديفرنشال بلان بتكون تسالك سؤالين ثلاثه ما بتمانع، لكن ما تديها احساس انك انت شاكي ولا تمام كلام. انت تركب تجي وانا حوريكم ان برا الناس دي بيشتغلوا كيف. والله العظيم الكلام ده ما فيه ولا دقيقه لعب ولا دقيقه. شفت لو البتاع ده if you fail to respond ثاني ما تبقى بالمستشفى ولا ساعه ويرسموا لك ورقه الجي ام سي ووقفوك. ده اللي دون براكتس كله لانك انت ما ريسبونسبل. سؤال ما انت بتلعب بحال الناس. الانجليزي كده ما بيلين والكلام ده في الدنيا كلها كده. طيب allow time admission to شنو؟ intensive care انه ينتهي منو يخش زون intensive care وكده وكده. securing appropriate assistance for sick patient give good indication of physiological شنو يا جماعه الترند انه الزول ده ماشي على وين؟ ماشي متحسن ولا ماشي سيء؟ ما في زول كان عنده 7 وانت جيت قعدت فيه. طبعا لما نكون البنايه ما بتكتب وتفوت، تفوت وين؟ بتحرص تعمل بناء فاكشن وتعمله وتشوف طوالي بتقيس لك every 15 minutes بتاع وتديك الريزلت ولا ايه ما ادري هاو ولا لما انت تيجي تكتب هاو ماتش فريكونت بمونيكول لازم. انت بتشوف الريسبونس يمكن بعد ذاك النتيجه لشغلك يتحسن بقى 5 بقى 4 هنا انت التطمين بتاعك. ماشي لاسوء انت ذاتك يا اخوي شوف الكونسلتنت بتاعك وين، شوف الاسترار بتاعك وين، لان الزول ده معناته حيموت. ما يا جماعه الكلام ده ما رجاله، الكلام ده كاباسيتي. هسه يا جماعه الهاوس اوفيسر باي اول مينز لو جاء اول الجامعه وشال البرايسز كلها ممكن يبقى زي الاسترار؟ طبعا لا، لانه الميديسن از نوت اباوت نولج، اتس اباوت شنو يا جماعه؟ اكسبيرينس اند براكتس. الزول اللي اشتغل اكثر منك ده بالضروره بيعرف منك اكثر منك، لانه اللي سوى واحد شاف اكثر منك. انت سمعت بالهايبوتنشن ده سمع، هو شاف وبيعمل شنو؟ انا لما جيت شفت البيشنت بتاعك او قلت لهم ده الناس ما عارفين وات السبسيس، السبتيك شوك دي بتعمل شنو؟ ما شافوها، ما شافوها لانه ما في اشتغل في اي سي يو ولا شاف. والله العظيم انا احكي لكم عن واحد بيك واحد عمره كم 30 سنه جايب ستريبتوكوكال سبتيسيميا كويس في انجلترا في واحد من ذا موست ادفانس اي سي يو في يوروب. تكون نمره 3 في واحده في المانيا واحده في فرنسا، تكون نمره 3. طبعا هناك السيستم واحد، الاي كيو واحده ما في يعني يقولوا في بيت البيت عارفوا وين؟ يقولوا ذا نكست افيلبل بيت في برشلونه. يشيلوا صوت بالطياره وين برشلونه؟ ما هي دوله واحده. والله هناك في نهايه اليوم بتدي الافيلابيلتي بتاعت البيت بتاعتك. يقول والله ذا نكست افيلبل بيت موجود في نابولي في ايطالي. يعني كيس انه في زول حاجه يحتاج اي كيو الطيارات ما قاعده. طوالي بيركبوا معاه الطياره هناك اي كيو بيبقوا يخمخموا بيه هناك ويودوه الطياره. يبقى كويس يجيبوا طياره لغايه بلد. والله الكلام انا ما حقول شفتوا عليه. شوف الناس دي وين ونحن وين. فشنو فوريك انت الزول ده ماشي بروفينج ماشي بتيرجريتنج. فالناس دي لانهم ما شافوا السبتيك شوك، قلت لك واحد جاب ستريبتوكوكال انفكشن شافوها في ناس الحوادث طوالي رفعوها جنى ناس الاي كيو هي يعني في الهوت اريا كله. ناس الاي كيو شالوها دخلوها. شوك سبسيس ما في لعب. سبسيس ده باي ديفينيشن يو هاف تو باي انتنسيف كير. هون يجوا يعملوا اسسمنت يا شالوه هسه ولا بيراقبوا لحد ما لو حصل لها يشيلوا. عندهم كرايتيريا معينه طلعت في الادميشن بوليسي بيجيبوا. عرفتها؟ المرة دي حصل لها multiple gangrines because of the sepsis. gangrene دي هنا above the knee bilaterally و above the elbow bilateral والماوس والنوز والبريست بتاعتها دي كان بلاك. يعني ديل فور شنو؟ ابيوتيت يعني حتتضمن وتبقى شنو؟ راس والترنك هذا من البريست بعد. قال بتكبر شنو؟ والله هذا الحاصل. الناس ما شافت السبسس. يوم ده انا مع الزول ده لما نادوني لي 11 بالليل بليدنج منين ولا ما الناس ما شافت الدي اي سي.
ما عارفين هاو بريزنت وهاو سيريس، ولا عارفين الكلام ده في ده هاو ماتش سيريس. لما شافوا الزول الشاب معاي ده انا متاكد ثاني يوم الدين والله ما يستاهل الدرس ده ثاني اليوم الدين. يا جماعه لا you have to make sense of acute response of emergency. ده سنس المفروض تبني فيه، تعرف الصوت ما انت دكتور عشان تعرف الصوت ده حالته كيف، متدهوره ولا سريعه ولا دايره منون بعاليه، انت ولا زول احسن منك. عرفتها؟ طيب رغما عن الكلام ده كله الاير وورنج سكور ده از نوت ا بريدكتور اوف اوتكم. ما تجي يقول والله الزول ده الاير وورنج سكور بتاعه 7 معناته نسبته انه يموت 90%. ده غلط. از نوت ا بريدكتور اوف اوتكم. ممكن تشتغل فيه ويرجع. تمام؟ لانه ايرلي انت يو ديتكت كومبليكيشن ايرلي. اول ما بدا يخش في الشغل تعرفه. خلاص لانه ممكن ترجعه في امان كده. فاز نوت ا بريدكتور اوف شنو؟ اوف اوتكم. A comprehensive clinical tool. ده it's not a comprehensive clinical tool. ده مثلا فايتال ساينس 2 7 ولا حاجه، قلنا البلس والبلاد بريشر والتمبريتشر والريسبيراتوري ريت الساتوريشن والليفل اوف كونشسنس واليورين اوت. 8 حاجات. ده comprehensive ريفيو. انت ما عارف دي ساينس. انت هتيجي تشوف العمل الابنورمال ساينس ايشو بتجي سيستماتيكلي يريفيو البيشنت من الهيد تو. لكن it's not a comprehensive. ما تعتمد عليها تقول تبدا تديك كلو انه لما يدخل لك يا اياد بليف يقول لك في زول في روم سي الاير وورنج سكور بتاعه بقى 5 معناتها تحط الكلمه دي. طبعا هناك في بليف سيستم ونحن الحمد لله هسه دخلنا شنو؟ البليف سيستم والشغل ده لما نمشي لقدام نشتغل زي الشغل ده. ما باي حاجه تمنع. ما عاد مش هذاك يا الله اكبر، لكن والله العظيم بتشتغل الشغل البروبر ليه روح ودي بيستفيد. الناس دي بطريقتهم دي لو شيت كلنا خطيتوا فيها يعني في اي فيها كانتري ولا هناي يقعد يتلفظ زي الترابيزه كانه ما قرر تبني هاي ولا اشتغل دكتور. انا لقيت قدام ده شايف منه كونسلتنت في سنتين، انا شهرين فالناس بيسووا شنو العام شنو ما اعرف. شهرين مثلا عشان اعرف الكمبيوتر سيستم والبروتوكول، ما اي شيء عنده بروتوكول، البواطات دي بنظفوها كيف مكتوب الواحد اثنين ثلاثه وبيعملوها بالواحد. ليه؟ لانه في اوديت في زول بيجي يشوف الكلام المكتوب ده في ميس اي ستيب في زول في راس عشان احفظ السيستم دي والله يكتبوا كويس. برضه ليه دول سكور رغم الكلام السمح اللي قلنا عنه ده از نوت ا ريبليسمنت فور كلينيكال جادجمنت. لازم يكون في شنو؟ كلينيكال جادجمنت. الابروبريت ليفل لازم ده يكون والله ده في شنو؟ يبقى هو بس عباره عن alarm من you انه there is something wrong it need to be corrected. زي الروبوت بيتكلم يقول لك انا والله في something wrong انا وين ما عارف اكيد اشوف. اتعمل كلنا كده الموديفيكيشن سنه 88 عملوا ستادي لقوا انه 41 of the admissions to intensive care may have been avoidable if earlier intervention had occurred. انه لقوا انه 40% من الناس دخلوا الاي سي يو، والاي سي يو حاجه مكلفه، السرير بيكلف هنا في السودان 1.5 مليون 2 مليون، السرير برا من دون اي حاجه بيكلف 1200 جنيه استرليني ل 1700 جنيه، يعني 6 مليون. سرير مكلف سيرفيس غاليه لانه فيها حاجات انتنسيف كير متعب. لقوا انه 40% من الناس كان ممكن ما يخشوا الاي سي يو لو كان في ايرلي انترفنشن انعمل في الورك. ولقوا انه 70% من الادميشن انتنسيف كير اوكير ليت ان ذا ديفلوبمنت اوف ذا كلينيكال هيلز. زي منو؟ زي عمك جاب سبتك شوك لحد ما دخلوا الاي سي يو الساعه 4 وهو جاب 2 صباحا حكى الماده 70%. معناتها الناس عندنا 70% من الناس اللي بيخشوا الاي سي يو ديل يكونوا خشاب بري ليه؟ بعد كده تزيد بيكسبوا مهما تعمل ما بتحصلوا. والكلام ده حاصل لانه هسه شوفوا الاي سي يشوفوا الموديل دي ميتنج اللي بنعملها. الزول يدخلوه السيزار ما بقعد ساعه وساعتين لانه قاعد تحت تكييف اكثر من اللازم. حاصل ولا ما حاصل؟ وموتوا لنا 2 و3 موت نقول له في السيزار. هل لانه ناس السيزار كعبين؟ احسن ناس شغالين والله. واحسن دوكيومنتيشن، لكن لانه اتس تو ليت، لانه ما في بريدكشن تحت، ما في سيستم. عشان كده انا لما عينت قبل اسبوعين كان هدفي الاول حاجه نبدا بالكريتيكال دي. نبدا بهرم الكريتيكال كير وهرم الاكيوت كير وهرم الاميرجنسي اللي هو سي ار دي، لانه لقيت انه فيها الموت كثير. المورتاليتي ميتنج الاول اللي عملته لقيت الموت كثير، اكثر من نص السي ار. هنا برضه يا جماعه السي ار فيها شنو؟ اكثر من نص الناس موتوا. في شكاوي كثيره بتجي، عشان كده في وقت
عملناه اللي عملت الادميشن بوليسي اللي انا بني اسي وين جاتكم ولا ما جاتكم خلاص دكتور زكريا اوريدي ابروفنج توزع بدور داير للاخصائيين والاقسام وحتتبستر وتتعامل في بوستر وتتخطى في اي كلينيكال اريا وفي الاسي سي ار وثاني اي زول هاف كومبلاي يزيد. نحن ما هنا عشان نعلم الناس يعرف اذا ديفيدسون ولا هاريسون ولا يكون راسه ملان. دايرين نعمل سيستم لانه السيستم لما يكون بروبرلي ديزاين وركينج تمام بغض النظر عن الشخص القاعد في السيستم ده والدوري. يعني لو في سيستم بروبر حتى لو الدكتور ده مهبس وما يدرس بس جاي يقول تم ساعات عشان بتروجوا غصبا عنه بيشتغل ليه ساعه وبيشتغل السيستم ده ساعه. حوريكم كيف. طيب لقوا انه نص الناس هتصب اوبتيمال كير براير تو ادميشن وده الكلام برضه اللي لقيناه نحن في سي سي ار. زون شوب تلقى من الساعه 9 صباحا لحد 9 ما خدوهم 500 سي سي بتاع الملك. ما في اي ريسسيتيشن، ما في اي حاجه اتعملت، ما في اي اكشن اتعمل. الكلام ده الخواجات ده في سنه 88 قبل كم؟ 22 سنه. نحن الليله في ذاك التاريخ للاسف الشديد. طيب الستادي هايلايتد ذا رول اوف ان ايرلي وورنينج سكورينج سيستم. قالوا يحلوا المشكله دي كيف؟ قاموا اخترعوا شنو؟ والحقيقه زي موديفايد سيستم اللي كان شغال، ده حالته للايرلي وورنينج سيف الشغال كان عمله في 82. بعد لما يعملوا في 82 ثاني 88 يقول المصايب دي. يعني نحن نكون كيف؟ ما عندنا اي ودكاترتنا وسيستراتنا ما سمعوا فاتوا بحاجه اسمها ايرلي وورنينج. طيب في سيميلر ستادي لقت نفس الريزلت. The induction of the system appeared to lead to earlier and more appropriate referral to intensive care. كلام صح. طبعا كل الرويال كوليج السيرفيس على الفيزيشن على اي رويال كوليج في حاجه في النهايه شنو؟ البروف ذا سيستم ده ودي الحاجه الماشيه. طيب بيعتمد على شنو يا جماعه؟ when to use the early modified early warning score. طبعا انا بقول ايرلي وورنينج سكور لانه انتم ما عارفين ايرلي وورنينج سكور فممكن اكلمكم عن موديفايد، لكن احنا حنشغله حيكون الموديفايد. الايرلي وورنينج سكور ذاته بلكي بديت فتشت عشان اجيب الورق القديم والله ما الشيت ذا ما شوف الجديد من ده من سنه 88 يعني باقي لك سنه بتاع رسول الله ما لقينا الجديد ذاته له تسكر في عظمه ما لقينا بدون موديفايد ده. فده الحاصل. But rely on routine reading, recording and charting of the physiological state of the patient. These are simple observations. اي زول بيعملها. يعني احنا المفروض العشرة النيرسز اللي قاعدين معانا ديل نجيب لهم الاسكان ده هنشتريه. تقول انا امبارح غالي بس لكن تيبيكال. فيه 5 بارامترز بتحط الزول ده بتربط فيه الكف وبتحط البتاع ده بيقرا لك البلاد بريشر والتمبريتشر والبلس والريسبيراتوري ريت والبلد والاكسجين ساتوريشن. كل ليل بس انت عليك ترسيل في الورق وبيتحرك بعجل فيري كونفيدنت ده شغال في اي حته الا في السودان وتشال بس دولتين لانه دي اسوء ناس بعد ثاني ما والله العظيم. فده حاجه بسيطه اي زول ما داير زول بروفيشنال داير زول بيعرف انه يربط الكفه ويوريه يربطها كيف ويحط البس وكل بس لا داير سيستم لا داير اي شيء. لكن احنا خليها تبدا لنا السيستم كويس. اللي هي شنو يا جماعه؟ البلس الريسبيراتوري ريت التمبريتشر هنا وكل الكلام كله ده. طيب not all patients require every part of observation of the chart to be completed. في ناس حسب حالتهم بيغطينا الدكتور يقول يا اخي والله ما في التمبريتشر دي في الزول ده بالذات ما في مليان بس والبلد بريشر ده زول كان في سيادة جاي بربط السكرين ودخلناه هايبوتنسيف ونعمل له ريسسيتيشن. هسه الليله دي انا ما متوقع ذاته تجي تمبريتشر ما تعملوها تكتب لازم اذا ما كتب لازم اي حاجه بتاعت تتعمل. لكن انا بشرح لك انه ممكن يكون والله بس ركزوا لي على البلس والبلد بريشر عشان اعرف انه الزول ده ستيك بليدنج في شوك في شنو الاكسجين ساتوريشن عشان اشوف الشوك ولا كده. لكن هو اذا ما اتكتب باي ديفينيشن بنعمل شنو يا جماعه؟ طيب the frequency and specification of all observation should be prescribed in the nursing care plan. طبعا السيسترز عارفين انه زي ما الدكاتره عندهم ملف وبيكتبوا فيه كده النيرسز برضه الستيرسنج ستاف عندهم their own notes في الملف الهسي هنعمله ده اللي هو لون ده جابوا له هنا ده شغال فيه.
انت الفايل بتاعك بتملي تقعد تكتب في الهامش، الفايل انت اصلا كليك سؤال الشيت اللي بتجرها من درج ده الشيت بتاع الفولو اب بتاع البلوت بتاع وات ايفر بتشيلها تبلاور، عملت بروسيجر بتشيل الشيت بتاعتك حصل لك كده كده في داتا ريسيت زور ريفيرال في ريكويست فورم بتبلاور في الفايل. فهم برضه عندهم فايل بيكتبوا فيه البلان حقتهم الناس البلان اللي هي بيقول الدكتور هم بعدين بيفصلوها ويعملوها كيف هنا المساله الفنيه دي حقتهم ما حقت شنو يا جماعه؟ فده برضه المفروض يكون معروف لانه للبوست التريتنج تيمز والناس. طيب the following patients are considered to be of high risk developing a critical care illness. عشان كده زي ما بقول it would be considered a good practice to commence modified areas at area of opportunity. يعني الناس اللي حنكونوا ديل هم معرضين انه يكون عندهم شنو يا جماعه؟ critical illness. عشان كده الناس ديل باي ديفينيشن كلهم المفروض يكون عندهم لكن انا اوريك البراكتس بس. اي مريض دخل اول شيء تلقاها الورقه بتاعت الاير وول سكور هوريكم ده. يا جماعه ده اسمه لانه بعدين هيكون في هناك دواء طارق مثلا تكون نعمل شفت كيف؟ طيب اي اول ايمرجنسيز ادميشن يعني نحن في هذه الاي ان اي الورقه دي لما تصدر وتجاز من الاداره وتنزل في الملف باي ديفينيشن اي مريض لازم تكمل له بالستاندرد اللي هنقوله والكلام ده انا هجيب عليه حاسب ما فايده. اي لانه نحن كلنا اي بشر حوادث يمكن ممكن هي نصيب بعد دقائق ينزل في الوضع لانه عنده حصل له مصيبه complication of the presenting whatever. طيب انا سيب patient whose condition is causing concern دي حاجه طبعا الدكتور بقدرها مثلا الاخصائي شايف انه شايف الزول ده حالته مستقره لكن لانه هو من الخبره بتاعته والسايد الشغل خايف انه الزول ده يحصل له الحاجه الفلانيه وكونسيرن يقول الزول ده خدوه عمليه التريجرنج بتاعه every 2 hours بدل كده. patient who have to stop step down from a higher level of care يعني زول كان في السي سي ار طلعوا له عنبر ده باي ديفينيشن لازم يكون عنده بيبر. لكن هنا هيكون لاي زول قيمه للعلم عشان كان سالوكم على ايه مول سكور تكونوا عارفين. لو دارين الكلام ده نحن هنطلع وندي للناس الداير يداووا عشان يسووا راسهم. فالناس الفعلي تو بروجريس دول جا الصباح بيدابيتي كيتو اسيدوز شغالين في من الصباح لين العصر المغرب ما في تحسين معناته في مشكله. المشكله دي حاجه تعريفها كيف لو ما كان عندك ماتيكيولس مونيتورنج وبلاننج عرفت كيف؟ بعدين البوستوبريتيف بيشن طبعا باي ديفينيشن it may also be necessary to assess patient using either score break transferring them to another ward. اذا بتاخد اللجوء ولا جاي اللجوء ولا بتاع احسن تعمل له بيس لاين. if you شنو يا جماعه؟ if your patient is triggering their world score system of 4 or more that increase by 2 يعني اذا كان هو عمل 4 السكورينج بتاعه بقى 4 او كان 1 بقى 3 طبعا دي ما أقول. لكن كان 3 بقى 5 او كان 4 بقى 6 زاد ب2 الكلام ده معلومه المفروض شنو؟ consider another factor you need to deal with rare transfer. ما كنت رسم سايد دي حاجه معايا في شيء ما مظبوط راجع تاني. There are also patients in whom the use of كده may be inappropriate. في ناس ما في داعي تعمل لهم الناس المفروض ما تعمل لهم ديل بقى الدكتور لازم يكتب في الفايل انه don't do all score to this patient otherwise it should be done. واضح يا جماعه؟ وده البراكتس جاي وهيكون هنا. ده كيس بيشنت زول بيجي في العياده المحاول ابدا من اللي ما نبدا ايه هو سكور ما بالله صح ولا ما صح؟ طيب بيشنت ريكويرينج نو اوبزرفيشن الدكتور جاء في زول جاء باي حاجه باي شيء قال عنده ولا حاجه كده وبتاع ومش عارف ايه قال الدكتور اوبزرفيشن ما تعمل لي يعني انا شايف عنده حاجه مثلا وات بيشنت معتر من الانسول بستيج 4 ميتاستاتيك كانسر فاري عمره 90 سنه. لا التعب الناس دي اللي ساعدونا ليه كله نعمل له كله ربع ساعه لا لكن الكلام ده بحد عشان في مسؤوليه قانونيه. السيستر ذات تقول لها دكتوره بتدين ونحن هنعمل شيء هيكون في شيء السيستر دي لما تنادي الدكتور الريسبونس شيت دي هتكون في الملف كله ده هيتعمل يجي يقول انا فلان الفلاني دكتور دي تكتب في ورقه في الشيت موجود شكرا لك في الشيت موجود
دكتور فلان ده لما يجي يعاين كده نظره يا ابو هاشم ومشي يشوف الزول يكتب في الورق ده انا جيت الساعه كده لانه نحن بنحاسبه بالدقيقه وشفت المريض ده عنده 1 2 3 4 5 وعملت الفلان الفلاني 1 2 3 4 وحالسته والنتيجه كانت كده او حاجي بعد نص ساعه اشوف الحاصل يكتب واضح يكتب اسمه واضح والله ده انا يزور من طريق شخبته ما بخلي الواضح انت خايف من شنو معاك 100 كونسلتر قاعد هنا ما متاكد من الحاجه بتكتبها ليه خسر كونسلتر في 100 كونسلتر على مدار الساعه قاعدين سيرتوا شو بيصير وانا خدتهم بقى واحد سال فوق الليله والله كلهم منفرد سجلت منه وعلم الناس حاصل ولا ما حاصل؟ ايه بتكتب ما بتكتب اسمه ده معناته خايف يسالوه ولا ما متاكد من اللي بيسوي ده تتاكد يا ما جزء من التعليم عشان تاني ما تكون ما متاكد في الحته دي الناس اللي عملوا لهم بلان ديسكاش الدكتور ده خرج الزول بقى مستنيه شنو يقرا الورق والهنايه والبتاع انتهت اخذت لها ساعتين ثلاثه ده ما بتعمل لي ثاني خلاص صح؟ الساعتين ثلاثه دي معلش ما بتعمل لي طبعا الليسته دي از نوت اكسكلوزيف ليست يعني ما معناتها لو في استثناء بيجا ولا بيجا ما تكتب دي جايد لاينز يا جماعه دي فريم ورك عشان انت تفهم في راسك الفكره شنو بعد ذاك انت برضه لازم يكون الكلام ده كبير ده ما will not rule out the clinical شنو يا جماعه؟ جنبك The level of social majority of patients may benefit from utilization of modified early which scores the clinician all clinical judgment ده الكلام ده indicate whether he or she requires the patient to be regular or sport. انت سيستر في حاجه ما عجبك لكن جا الدكتور وشاف كلام الدكتور ده هو legally binding. الدكتور ده قال والله الزول ده ما تعملوه عليه كل نص ساعه يعني تعملوه عليه كل ساعتين وكل 4 ساعات وخلوها دي حاجه ودي ما عجبهاش لانه هو عنده his own clinical judgment عارف انه السبب ده شنو زول عنده فاست ايج له سنين خلاص هو بيقبل انه البلس ريت بتاعه ده يوصل لو يوصل لحد 125 130 ما عنده مانع يقول لك ما تركي لنفسك كل مره ترفع السكور لانه ده بيديك سكور عالي البلس ريت بيديك سكور كم؟ عالي 120 30 ده بعدين حتشوف ففي حاجه زي دي ما يقول لك خليها خلاص نو كيس هو ما حيغير شيء ما نعمل كل نص ساعه خليه زي ما هو عادي لكن يكتب واضح يا جماعه where a consultant decision is that L1 score is not appropriate then this should be clearly written onto the front of the observation sheet ما يكتبها في اي حته الورقه ذاتها بتاعت L1 score دي كفايه consultant فوق انا دكتور فلان الفلاني اخصائي فلان الفلاني ما تعامل الزول ده كده ولا اعمل لك اكتبها واضحه لانه دي شو يا جماعه مسؤوليه ثانيه عندي زول دي Annotation should also be made in the patient notes recording why the decision made. هو مش كاتب انه الزول ده بتاع مدير هو سكور عنده عادي مثلا ولا كده طبعا ما في حته في الشيت دي عشان يفصل ايه؟ بيفتح ملف المريض بيكتب انه انا والله شفت الزول ده كده وبتاع فلان مش العادي بيعمل الدكتور كده عنده كده افتكر انه كده وما نعمل ايه ونخليه على حاله. ليه؟ لانه 1 2 3 4 دي يعملوا وين؟ في الفايل لكن انت كسيستر الايفيدنس بتاعك شنو يا جماعه؟ الورقه دي اللي انت بتاعتك بتدعم فيها تبني فيها اكتب لك فيها انه ما نعمل وعندها حته بورق طيب ده شنو يا جماعه؟ ده الايه الورنينج سكور ده الاوبزرفيشن شارت دي الفكره الاساسيه الاوبزرفيشن شارت تكون عند الناس يا هدى ده الاوبزرفيشن شارت هيكون عند الناس ونحن ان شاء الله في الاسبوع الجاي اسبوعين الجايه دي مثلا يصدقوني هي من المطبعه هتشوف عندكم ده طبعا صلحناه فين سمعت طبعا سالين انت ثاني لكن ما لنا لانه دي الحاجه دي قدام مليون سنه يعني ده الستاندرد اللي شغال في الدنيا كلها عيب انه ما يكون عندنا لكن انا لو جبت الفني بتاعي بتاع الكمبيوتر ولا الديجناي قلت ليه هذا الورقه دي طلع لي جدول زي ده صعب ما في داعي للعذاب صورنا الاسكانر هنطلع البرنتر ملون وادينا فوق بس هنديك حاجاتنا في حاجات كثيره هنا مكتوبه انا ما دايرها انا بالنسبه لي اسم المريض وعمره كنوع من الايدنتيفيكيشن اسمه وعمره يعني مثلا واحد اسمه احمد محمد يوسف عمره 20 سنه واحد اسمه احمد محمد يوسف عمره 82 سنه ولا انت قاعدين في العمر الفرق شنو العمر ما له تفاصيل كثيره لانه اصلا قاعد في المريض مكتوب هنا شايفينه هذا اي ورقه في الملفات البشريه في الدنيا دي كلها الفايل بوكس فايل عرفتها فيه البتاعه دي بتطلعها وهي بلاستيك عشان مشرة الورق نحن للاسف والله البلاستيكه دي السودان الملف
البلاستيك ده في السودان ما في. دكتور صفدي بتاعنا جابت لنا من مكتب واحد بوكس لكن حديد يلبسك تفتحها كده وتاخد دي بتشرط الورق، يعني لازم يعامل معاه شنو؟ كالغوارين، الغوارين مالين رفهم بالغوارين. الورق بتاعنا ده عليكم الله رفهم بيه ولا بالشرط، لو الشرط من منطقه بالتالي فهي عندي اصلا بتكون مغربه هنا نحن نشوفها هسه. طيب ده السيستم. الالوان دي يا جماعه ما عبثا بنجي نشوفها في الورقه دي. السيستم باتجاهين، عنده جناحين تو وينجز، ده جناح منه يمين ده دحدوح وده جناح شمال، كان منه جناح شمال. المهم ده جناح شمال وده جناح يمين. في النص ده شنو؟ يعني الزول لما تقري الحاجه في الورقه قريت البلاد بريشر لقيتيه وين البلاد بريشر. ده سنترال نيرفس سيستم. ده طبعا النظام بتاع الالرت ريسبوند تو كويس ريسبوند تو بين انستيز. دي عشان اي زول يعمل. الزول الالرت صاحي الشكل ايده صاحي ومفتح بيتكلم معاك عادي، تديه كم؟ زيرو. ما كتبت ايه في الورقه هناك؟ ايه دي يساوي كم؟ زيرو. الزول ده جيت لقيته مغمي، لكن اول ما قلت له حاج محمد فتح عينه عايل ليه؟ قال لك ها معناتها بتدي كم؟ ما بتقول نايم، ما في حاجه اسمها نايم. تبدينا له والدرجه دي يمكن ما نايم، زول رقد الحوادث نايم شنو؟ ما هو زول عيان منو؟ قال الزول كان اشتكى منه عضو ماله فدعا له سائر الجسد. الزول هنا عندنا لو نام معناتها از انكونشس، لسان في دي 1 ونحن في دي 1. اي زول في حوادثنا دي نام معناتها ماله في ديتيريشن في الكونشسنس، لانه باي ديفينيشن تداعى له سائر الجسد بالسهل بلس اور ماينس. طيب ناديت يا حاج فلان يا حاج فلان ما رد ليه، قمت عملت له شنو؟ ليه ستيميوليشن، عصرته هنا بالسكروت بتدريس حال ولا في الاستيرنم ولا في الضفر. فتح تكتب بي، كتبت في الورقه هناك بي، هنا بتكتب كم؟ تكتب 2. الصوت ده لو ودي لك جيب قرصته قطعت جدومه ده، لو ودي لك جيب تكتب في الورقه هناك تكتب شنو؟ يو، اليو دي بيساوي كم؟ 3. يبقى البارامتر بتاع النيرفس سيستم براه عمل 3. مشيت للحاجه الثانيه، الحاجه الثانيه ريسبيراتوري ريت، قيست الريسبيراتوري ريت لقيته 5. تاخدته وين؟ تاخدته هنا ده 5 دي معناتها بتدي سكور كم؟ 3. لقيت الريسبيراتوري ريت كده بتدي 0 كده بتدي 1 وهكذا. عرفتها؟ طيب طبعا في جدول مليان كله، في جدول مليان الحياه دي كلها عشان ما نترجم انت التخمين. سهل البلاد بريشر من كده لكده كده، البلس كده كده كلها حنعمل اجابات دي. طبعا الناس دي هناك باي براكتس خلاص تعرفوا، لكن احنا لانه مبتدئين هنعمل الكلام ده. المهم بتمشي فيه كل الريسبيراتوري ريت، الهارت ريت، ستوليك بريشر، ها ده السؤال في النهايه قال شنو؟ ده قال شنو؟ فيري ستار. ما هناك عندهم نيرسينج هوم ريزيدنشال هوم بتاع الجاي هناك بتكون. طيب السكور بتاعك السكور ده جيت الناس جات قعدت ربطت جهازنا السمعي هنجيبه مشابه الواحد ب 3 مليون ب 8 ب 35 ولا 40 مليون تدفع الحوادث الساعه جبناه ووزعناه في سي واي وبي وفي البورد وفي اي اساس يعرفوا وجرانا صابيه موني صح؟ اسيستنت تجرب الجهاز ده ربطته قاعد تعاين. اول ما صفر وانتهى قامت قرت عملت الحاجات كلها رسمتها وين؟ في الشيت وعملت السكور. السكور ده واحد كله بتجمع ده زائد ده زائد ده زائد ده زائد ده زائد ده تحط لك توتال هنا. ده في توتال في شيت. التوتال ده عمل 1 معناتها هتعمل الاوبزرفيشن كم؟ يعني ما في اقل من 4 hours. ما في حاجه اسمها كله طاير ساعه. ما في حاجه في الدنيا اسمها اوبزرفيشن كله. هو كان اصلا بتعملوه كله 12 ساعه جاي من البيت ده ياكل الكبر ويمشي للصباح والميزانه. زول جاب حوادث دي رقد عندي ده معناتها عيان. في الدنيا كلها ما في اوبزرفيشن اقل من كل 4 ساعات، ما في. الناس دي المفروض تخش الاوضه دي تشوف الزول ده كله كم؟ 4 ساعات تكتب حاجات دي. لو عمل 1 بس تعملوا كم؟ طيب ايامكم لو لقيتوه 0 اعملوا كله 6 ساعات، لكن ما اكتر. لو لقيتوه 0 الزول ده عمل 0 خلاص خلوها كله 6 ساعات، يرسم لكم الورقه على كل 6 ساعات بس. لكن ما اكتر ولا ما في داعي تتابعوا، والنتيجه شفتوها براكم. ليه؟ لانه حتى لو حصلت
6 ساعات معناتها ماله ممكن لو اتدخلت تغير الحاجات، لكن اكثر من كده ممكن تحصل اللي بيرسبوا الحاجات، اللي بيرسبوا الشوك، غير ماي، لو دار تديه وسرقته كويس بعد 6 ساعات بتديه، ما خلاص بيكون خش في زون ده صح ولا ما صح؟ مثلا. طيب الزون ده كده لقيت السكور بتاعه عمل الدين، تقوم تعملها ليه كم؟ الناس تجي كل ساعة تقيس للزول ده البتاع بتاعه وتعمل له سكور ثاني، الورقة اتملت تفتح الدوري تاخد ورقة ثانية وتكتب فيها الديت فوق وشيت 2 شيت 2 اوت اوف 2 ولا شيت 3 اوت اوف 5 تكتب لنا تديني رقم من الشيت حق الزول ده. عرفتها؟ طيب عملته كله كم؟ كله ساعة. هنا في شنو؟ في بتنادي زول بعدما عليه بتنادي سيرتيكال ولا نادي تضرب لهم يا اخي زولكم الفلان الفلاني ده والله عنده حاجة دي ما كويس، يقوموا يرسلوا انه الهواس يرسلوا ناس الروح ده يرسلوا انه الهاوس اوفيسر، الهاوس اوفيسر يجي المفروض يجي في اقل من 30 دقيقة في الورق 10 دقائق الهاوس اوفيسر ده يجي، نحن في عواطف الناس قاعدين ضربت لك السيستم في ليك ولا قالت لكم تعالوا 10 دقائق انت المفروض تكون شفت الزول والكلام ده. طيب الزول ده لما جه كتب قال والله كونتينيوس تريجرينج ولا كونتينيو تريجرينج، يعني كله لو حصل كل ما يحصل ديفيريشن نادوني واعملوه هاوس فريك ولا مين عمل كلام ده كله. في زول منا الاول لقيت السكور بتاعه 3 ل 5 المينيمم اول، لكن زول زي ده المفروض تعمل لها 4 زول عامل 5 من يعني القرايات كلها فيه بلاوي عامل سكور اوف 5 او 3 السيستر المفروض تعمل لنا كله نص ساعه عشان يا جماعه عشان ده زول تخيل الزول ده ابوك ولا اخوك ولا عشان تقدر شنو يا جماعه تتصرف. طيب هنا ده السيستر لو زول عامل هاي ما تضيعه كده تقعد تتكلم مع منو؟ مع هاوس اوفيسر والهاوس اوفيسر يتسكع وكمل ساندويتش وجاب وشاف وما عارف ذاته مهم ولا ما مهم، قال لها خليك طوالي تضرب وين؟ الريسترار. زول عامل 5 ده السيستر بتنادي الريسترار منا لو الزول ده فيه فوبه كبيره ما حاجه بتاع شنو؟ بتاع الهاوس اوفيسر بتنادي السبيشاليست ريسترار، والسبيشاليست ريسترار لانه مغطي المستشفى كلها واسمح لي داخل نص ساعه، لكن الهواسي ده ساعه 10 دقائق يكون في الراس، هي في اثناء نص ساعه دي اللي يجي الهاوس اوفيسر ده يغمس زي يغمس يكون فيها فايده ما بيدخل ان شاء الله. وصلنا نشوف انه يقوموا يكتسوا لنا من زول لحد ما يجي الاسترار، لانه مرات الاسترار بيكون شايف له زول بيفتش اكثر منه، والله بيجيب زي شاب صغير ما بيسكت كاب كاب كاب، انت بس شايف ورقتك فلان وين وورد 32 فلان وين وورد بس كده ما في زمن صار ريفيو، ولما تقوم بيشوف زول بتديرها كل ما يتفورك تقول لها شوفي ده بس عذاب. عرفت كيف؟ طيب اذا الزول هنا ده الدكتور قال ما في حاجه اول ترجع للستاندرد اوبزرفيشن بتاعتك اللي هي شنو يا جماعه؟ كل 6 ساعات او كل 4 ساعات. قال لك في محدد لك كم؟ كله كم؟ الريجسترار ده جاء عمل تغيير، الحكايه دي ريفيرسبل عليها بترجع، ما ريفيرسبل المفروض يعمل شنو؟ يعمل كونتينيوس تريجرينج. ما في نتيجه الريجسترار ده مراه المفروض يقول لمنو؟ يا فلان والله دول كده تعال نفسي. زول اكثر من 5 زول السكور بتاعه اكثر من 5 او في حاجه واحده عامل اكثر من 3 او 3، يعني زول البلد بريشر بتاعه عامل ليه كم؟ وين هو البلد بريشر؟ سيستوليك. طبعا هنا هو المفروض في الورق ينزل السيستوليك بس، لكن انا شفت البراكتس هناك الناس بتنزلوا من الاثنين، بقول لكم في الورق هسه. السيستوليك بلد بريشر بتاعه لقاه 40 عمل 3 ده طوالي من الدول بتعمله كل 5 ساعات ولا غير، يعني لو في ريدنج واحده عمل اكثر من 3 ما بتستنى تعمل الجمع ذاته للحاجات، بتعمله من اجل الدوكيومنتيشن وفي كل الحالات بنادي الاسترار، انسى ده وزبس. عرفت؟ اما الاسترار السينيور ميديكال اوفيسر طبعا كل نص ساعه دي انت شغل الاستاف بتاعك، انت رحت لك 20 زول 30 زول عندك كلهم 6 ولا 7 في حاله زي دي بتفصل الرشاش يقولوا ناس الجيش، الزول ده تفصل له الرشاش يشغل ويطبق فيه والجيش يمشي. الرشاش ما هو فيه تكييف
كله ده الجيش كله قاعدين وهو زول واحد شغال وما في اي زول، الناس كلها مشكله. تفصل الرشاشه يقول لك زول هيلث كير ناس والحاجه الزول ده يعمل لك قرايات وتكلم تقول له بيجا كده كلم كده عرفت؟ طيب نفس الحكايه بيجي كونسلتنت، الكونسلتنت كتب البلان بتاعه رجع الباص لانه الاسراء حاول يحرفه، فالمفروض يقولوا يدي حرفه الروايات يقولوا يدي حرفه، بعض الناس اللي عندهم ضمير هنا يقولوا يدي حرفه، لكن قالوا في السيستم هنا ده برجع الباص لانه للريجسترات بعد ما هو شافه وعرف وتوقع الكومبليكيشن شنو، بعد الريجسترات بالتليفون والله يا اخي صوت عمل لي كده حصل كده يقول لك خلاص اديك كده ليه نمشي كده تعال في جاي ليه لما يقول الصوت ده يكون السواقه ما في نتيجه كونسلتنت ده قال والله الصوت ده هسه هو ودوه السي سي ار زي ما حصل عندنا هنا، يقول الدكتور الساعه 2 الظهر ودوا السي سي ار يدخلوا الساعه 12 بالليل ويقولوا ممكن يكون متحمسات ما عندها معنى، والسيستم ده يا جماعه لما نتصدق ويمش يعني والله ياما انا ماشي. طيب عرفتوا الطريقه دي شيت، الشيت دي الالوان دي ما فيها قابون عشان الناس ما تقول تتعب، ما حاطينها لزياده الحزن والجمال، ده ما مكياج. اللون ده هنا ده لما نصل حته معينه لما يكون لما تجي مثلا دي التمبريتشر، التمبريتشر هنا بتكتب التاريخ الليله يوم 30/9 بتكتب هنا ده، دي مقسم 30/9 ده مقسم عليه كم؟ 1 2 3 4 5 6 كله كم؟ هي كتبت فوق هنا ده 30/6، طبعا ما تنسوا تكتبوا الكلام ده، لازم تكتب في اي شيء لان دورك مفصل ده ما فاهم مدى بس بيتغدى مع بعض، يعني ممكن نروح نمشي في فايزول ثاني، ايه جاي في فايزول ثاني البلود بريشر 50 اكسجين وستيرين وبتاع ويكون الزول ده راجل في هايبرتنشن 250 على 180 الشيء في طوال ودوني المشنقه كويس. الدوكيومنتيشن ثم الدوكيومنتيشن كتبت التاريخ، بتجي تكتب هنا الزمن دي صغيره لكن شيلوها تكتب الزمن هنا ده الساعه 6 12 6 في كم يقول 4 ساعات 6 10 2 و6 و10 و2 ولا كم؟ يقول 4 ساعات اليوم ما قسم بالفكره 12 كويس معاك؟ بتكتب هنا ده كيف كتبت مثلا الساعه 6 صباحا هنا ده طبعا النبطشيه تستلم 8 المفروض الكلام ده مكتوب معروف، لا الزوله دي لحد الساعه لو جات مواعيدها ما كل زول بيجي داخل في وقت مواعيده جات 7:30 حق الليل دي تعمل لنا دي تكتب هنا 7:30 ايه هنا ده 7:30 تكون قامت عملت لقت التمبريتشر بتاعته كم مكتوبه هنا كم 39 مش قامت عملت صليب هنا بالضبط في نص الخطه بتاع 39 تعمل الصليب، الصليب ده وقع وين؟ وقع في اللون ده، اللون ده معروف كم؟ 2 يمين هنا ده خدت شنو؟ 2 ما في داعي تقول تحسين. الصليب ده وقع في الحته الخضراء دي كم؟ 1 الصليب ده وقع في الحته البيضاء كم؟ 0 وقع في الحته الحمراء كم؟ 3 التمبريتشر دي ما فيها احمر ليه؟ صح؟ الاحمر ده وين؟ هنا في ده شنو؟ البلاد بريشر والبلس فيه احمر والريسبيريتري الثاني احمر ما في. الباقيات اصفر واخضر وابيض. صح؟ لانه ما في زول التمبريتشر بتاعته اذا بقت 42 دي كومباتيبل ويز لايف بيموت. ما في زول بيعيش ب 42 باي ديفينيشن عرفتها؟ معناتها ده ذاته ما بوصلوا 3 ما بوصلوا كم؟ مين الاثنين انت المفروض تفكر 2 الزول ده 3 تخيلوا. التمبريتشر ده عرفت الفكره بيعملوها كيف؟ طيب كتبت هنا الساعه 7 صباحا لقيت التمبريتشر قلنا 39 عملت صليب هنا. نزلت تحت شفت البلاد بريشر لقيت البلاد بريشر السيستوليك مثلا كم؟ 100 عملت صليب في 100 هنا والديستوليك 55 لكن طبعا الورقه دي نصنع السيستوليك يقوموا مصلي المسافه دي كلها بيصللوها كده بالضبط عشان الزول يعرف دايما ده البلاد بريشر السيستوليك هنا والديستوليك كويس؟ بتقرب السيستوليك ما بتقرب شنو؟ الديستوليك انت حتى لو ظللتها كلها تدي الريدنج لمنو؟ توقع في الاخضر تكتب له 2 1 وقع هنا تكتب له كده السيستوليك الريدنج مكتوب هنا شنو؟ سكور سيستوليك اونلي عرفتها؟
لانه كده هتتلخبط لو عملنا لك ديستوري تكتب يا هو ولا يا هو. بتاع ده فوكس ولا ما فوكس؟ الفوكس من وين؟ الكترونيك ولا ايه؟ واقع يا جماعه ولا مهززه كده؟ طيب مشيت البلس كده البلس بتاعه 115. المهم الحاجه بتلقاها انت بتكتبها. بعد ذلك بتيجي تمسك هنا في شنو؟ ده شنو؟ ما واضحه. في سي ان اس سكور بعد الاسبيراتوري ريت اللي هو ناو unresponsive alert, responsive to voice, response to pain يعني response to شنو؟ unresponsive يبقى A و V B و U كويس؟ بتعملها هنا ده بتكتب هنا A V V U تكتبها تيجي تحقيق المفتاح ده بتكتبها هناك كويس؟ بعدها في اليورين سكور اليورين او جود كم بتكتب وعامل لك مفتاح. بعد ده بتجمع الحته دي فيها اسمها توتال سكور يكون تجمع عليه كل انت شوف كم عملا 5 عملا 6 عملا 2 الكلام اللي احنا قلناه بين في السكور التوتال بتكتب وين؟ هنا تحت هنا في شنو؟ السلام عليكم. تحت في الاكسجين ساتوريشن وكم اكسجين؟ الدول دي الاكسجين ساتوريشن بتاعه كم؟ 70 ما في 70 ب 90 كويس؟ بترتيبها هنا ده وتكتب انه 70 دي في كم؟ اون اير حاطينه على نيزل برونكس 2 لترز 4 لترز 5 لترز بتكتب كم اكسجين هنا ده. بعد ذاك بتدي حاجه اسمها البين سكور ديل تدي الديل ما تبع التوتال سكور. التوتال سكور اللي بتنادي بيه الدكتور بينتهي وين؟ بينتهي هنا ده ديل لكن لنا مهمات برضه بتكون كده. البين سكور ده عنده ورقه مرسومات كرفست الوجه ذاتها مرسومه ده بيكم وده بيكم وده بيكم. طيب في حاجات هنا خلينا انفاقيات جا الدكتور قال والله تابعوا لي معاكم الحاجه الفلانيه. الحاجه الفلانيه في الورقه ما في بتقوم انت تكتبيها هنا بدل ما تعمليها ورقه ثانيه تكتبيها هنا ده وكل ما تعمل قرايه هناك تيجي تقريها معاي. عرفتي؟ هاتي لك احتياطي كم؟ خانتين. بعد ذلك بتيجي تشوف التوتال سكور اللي خدته هنا ده بيركب وين؟ بتنادي دكتور ده المفتاح. الثلاثه دائما حمراء والاثنين اورنج وكده. عامل لك هنا شنو؟ اليورين اوتبوت. اليورين هنا خدتها يورين اوتبوت تكتب كم؟ تكتب نت ولا تكتب اقل من 20؟ اذا اقل من 20 بتدي 2 اذا نت بتدي 3 إذا أكثر من 100 معناته باليورين بتدي 100 إذا أقل من 30 بتدي 1 عندك كي كويس؟ هسي واضحة بعدين بتكون واضحة. الكونشسنس ده المفتاح بتاعه حسب الحرف بتحطه هنا هنا تكتب سي ولا ايه ولا بي ولا وات ايفر. عرفتوا يا جماعة؟ والله المسألة دي سهلة ما فيها أي شيء. في نهاية الجامعة قلنا ده شنو؟ ده الديت ده حق الليلة ده حق بكرة ده حق بعده ده اللي بعده وده اللي بعده. في زول بيقعد معانا 5 يوم 6 يوم نعمل ورقة ثانية لكن الغالب ما بيقعد كده صح؟ يقول طيب في زول قال الدكتور يعملوها لي كل نص ساعة هتجيب له ورقة ثانية هتستفيد من التواريخ دي. هتكتب هنا مثلا 12 دي 12 ونص واحدة ونص 2 ونص 3 ونص تاخدي نفس التاريخ فوق هنا وتمشي دايره كل نص ساعه. يبقى ممكن تغير الورقه حسب التريجرينج. المساله كلها في الزمن ولحد ما اليوم اللي بتكتب تعيد التاريخ ده كله نفس التاريخ. واضحه يا جماعه؟ المساله انت شايف صعبه لكن ان شاء الله احنا هنعملها وهنجيب الديفايس ده والمساله ان شاء الله تكون ما صعبه ولا حاجه بغايه السهوله وبتلمس يا جماعه هتشوفوا الفرق. يعني بعد ما تطبق النظام ده بعد 4 5 شهور 6 شهور هتشوفوا المورتاليتي والحاجات الحاجات دي كتير يا جماعه. لانه الاويرنس بتاع الناس ماله يتصلح. طيب الورقه دي ذاتها تقليبيها هناك فيها شنو؟ فيها الشكل ده. ده البروتوكول ولا الاكشن فلو تشارت. عارفين مكتوب فيه شنو؟ ليه نمريري ليه البروتوكول تريجر؟ انت ما جيتي ناديت الدكتور ليه؟ بيكتب هنا ده والله الزول ده السكور بتاعه زائد 2 ولا السكور بتاعه جيته 5 ولا شنو؟ المهم انت ليه عملت تريجرنج للسكور؟
سكور ده عنده هو كاتب ليه غير لون سكور اكثر من 3 the patient was concerned الساتوريشن كده ما اداك ذاته اي فرصه كاتب لك هذا ليه؟ انت عليك تشيلي من المفتاح هنا تحطي هنا ده الزول ده الساتوريشن بتاعته تروح تحطي هنا ده في الريسبونس دي ليه تريجر تحطي لنا 3 لان احنا بنفهم انك انت ليه هذا الدكتور لانه هنا فالتاني 2 معناته الزول ده معلوم علينا الخواجات دول ترى مشاركه ولا وارد انت جاي كمان تجاوب وحي ما يجاوب وحي ما تكون جرب وجرب وشيل في النهايه يوصل لحاجه زي ده سهله من ساعه بعد شرحت المحاضره دي قلت للناس اعملوا لنا ديجرام ولا شيء كان بيتخيلوها ولا بيعملوها والله قلت فيها 6 شهور ما يعملوها صح ولا ما صح؟ ما انت قاعد تلاقي لنا شفنا الكلام ده ليه كم؟ طيب الحته اللي بعدها في شنو؟ يس اور نو تريجر تكتب يس نادينا الدكتور نو تكتب لما نادينا الكيس ريفيو ولا ما ريفيو؟ ريفيو بمنو؟ تكتب دكتور فلان دكتور فلان ضرب السلاح تحت راح ولا لا صلاح؟ لا دكتور صلاح صح؟